أنت قوي وموجد لزيادة بقدرة ربي قوي يا أنت قوي وموجد لذي عدم بقدرة قوي. أنت قوي وموجد لذي عدم بقدرة ربي قوي يا أنت قوي وموجد لذي عدم بقدرة أنت قوي وموجد لذي أدم بقدرة الربيع هيدا بقدرة توجد الأشياء من عدم على مرادك يا قوي يا الله. أنت قوي وموجد لذي أدم بقدرة الربيع هيدا بقدرة توجد الأشياء من عدم على مرادك يا قوي يا الله. وأنت مولاي في دنيا وآخرتي رب المزارق يا ولي يدا. وأنت مولاي في دنيا وآخرتي رب المشارق يا ولي يدا. وأنت مولاي في دنيا وآخرتي رب المزارق يا ولي يدا. وأنت مولاي في دنيا وآخرتي رب المشارق يا ولي يدا. وللنا ربي إحسانا وعافية مع الهدايات يا ولي يدا. وللنا ربي خيرات ومرحمات رب المقارب يا ولي يدا. وللنا ربي أرزاقا ومغفرة فواقنا سرا ولي يدا. وللنا عفو يا ربي وسيعتنا وقنا داء يا ولي يدا. وللنا علم يا ربي وداءتنا وواقنا داء يا ولي يدا. وللنا النور يا ربي وقربتنا وواقنا وجب يا ولي يدا. وللنا الفتى يا ربي ووقتنا وواقنا قطع يا ولي يدا. وللنا سر يا ربي وحكمتنا والهدي والزاد يا ولي يدا. وللنا بوابل نجاتك ورزد والفوز يا ولي يدا. وللنا كسب يا ربي ورؤيتنا إجابك الباب يا ولي يدا. صل وسلم عليه سرمدا أبدا وآل وصحبه ولي يدا. تولني صالحا هبا وذاكرا من الأكابر يا ولي يدا. حوالني ساقيا أبا تقدسه من القدرات يا ولي يدا. تولني كاملا هدى تعقد من أوليائك يا ولي يدا. حوالني وادلا قلا تماكنه من الكرامات يا ولي يدا. تولني ربي بالفوز وبالدتانا
ما ليبتي يا ولي يدا وكل من كان مؤمنا بقدوتنا من البريات يا ولي يدا صل وسلم عليه سرمدا أبدا على وصحبه ولي يدا الحمد لله رب العالمين مسمي وبيتي يا حميد يدا أمات نفسك يا موج منفردا أقل مامدي يا حميد يدا أمات نوزك يا حرم كثيرا قال القدر يا حميد يدا أمات ودك مختار تبادلو هذا البريات يا حميد يدا صل وسلم عليه سرمدا أغني ولو بوصحبي يا حميد يدا أمات رسلك يا رسول فادلو هذا بيدك يا حميد يدا وروح والجند وسادات قاتباتا قول دينك يا حميد يدا حمادك الوجوب سالا بطاقتي ما انبيائك يا حميد يدا صل وسلم عليه سرمدا أبدا والآل وصحبه يا حميد يدا حمادك الروح والأملاك كلهم وأولياؤك يا حميد يدا وسالون والدين قاتباتا هاتفنا يا حميد يدا وبعدهم يعمدون الرقبادي لك المعابد يا حميد يدا يسر لنا المولى مسدياتا ورزدا فوز يا حميد يدا يسر لنا عيد ونساب قادساتا وهادم القرى يا حميد يدا سيلنا المولى جانك مداتا وابت الدين يا حميد يدا نوير لنا الذي أرواح توازل إلى المعارف يا حميد يدا أمل لنا فتوى لتارك فياتا واقف أمن يا حميد يدا وافنا أبدا ربي وولدتنا ما ليلتي يا حميد يدا واتنا ربنا إكار قدوتنا واتنا ربنا إنزار قدوتي واتنا ربنا إنزار قدوتي سيخنا واتنا ربنا إنزار قدوتي واتنا ربنا إنزار قدوتي سيخنا واتنا ربنا إنزار قدوتي نخفق واتنا ربنا إزار خطوتنا أخرم بخلقك يا حميد يدا صل وسلم عليه سرمدا أبدا ولا لواسب يا حميد يدا أتاتا يولا منفردا مقتدرا مغذيا يدا ويدا وكل ما كان موجودا وساعدا علمت موسيا يلا ويدا هداك خلقك يا ميت كلهم مقتدرا مغذيا يدا ويدا وكلهم ربي مدبوط تريد
مفاتلا موسيات يلا ويلا وكل ربي معدود متفتو مساوى مغذيا يدا ويدا وكلهم ربي مرسوق نتفزو مؤمنا موسيات يلا ويلا وكل ربي موجود من عدم خلقتهم موقيا يدا ويدا وبعدهم ربي محبوب نتفدو خربتم موسيات يلا ويلا وبعد سوته كان في نقاتي كفيته مغنيا يدا ويدا وبعدهم ربي مختار ترسل إلى الورى موسيات يلا ويلا وخير أحمد مختار أصلهم من خيرهم أحمد مختار أصلهم خذوا وخير أحمد مختار أصلهم كثير وخيرهم أحمد مختار أصلهم ينتمي وخير أحمد مختار أصلهم قدمت مغزيا يلا ويدا عرفت ربي محبوبة ملكه قراءة الموزيات يلا ويلا صل وسلم عليه سرمدا أتتم والآل وصحبه منام يدا وانقني ربي من فقر وداعياتي وانني موسيات يلا ويلا وزافني ربي من جهل ومن مرض وأقني مخزيا يدا ويدا وقوني سائقا نورا ومسكنا وزرني موسيات يلا ويلا وقوني موتيا المبذوقة هريني مزوتنا يدا ويدا صل وسلم عليه سرمدا أبدا ولاد وصبيا حنان يلا أتات خلقك يوم من أتم يا خاتم العطايا مطيع يدا هيا عليما مريدك قادرا سمادا منفردا ربيا أتات خلقك يوم من أتم يا خاتم العطايا مطيع يدا هيا عليما من مريد خاترا سمادا منفردا ربيا مضيء يلا حقا قنيا قيفايدا أقام خائفة رديا مطيع يدا نبذت مكاتي جادزي هجامي متمرد نكايا مضيء يلا قدرته ظهر بالعلم منراتا منفردا وبهيا مطيع يدا أول من كان ماله مدادي حبيبك الباب يا مضيء يلا ورق الخلق من أسارق الخطيئين ورق الخلق من أشارق هلني ورق الخلق من أشارق سيقنا ورق الخلق من أشارق بصير ورق الخلق من أشارق وخسق ورق الخلق من أشارق بصير ورق الخلق من أشارق لو ورق الخلق من أشارق أي مصر ورق الخلق من أشارق أسلني ورق الخلق من أشارق بصير ورق الخلق من أشارق دومنا ورق الخلق من أشارق بصير ورق الخلق من أشارق
حبيب ورخ الخلق من أجارق القديم خوفنا ورخ الخلق من أجارق القديم وكأمار ورخ الخلق من أجارق سيد القديم مكي ورخ الخلق من أجارق سيد القديم مكي ورخ الخلق من أجارق القديم أفلني ورخ الخلق من أجارق القديم شيخ ورخ الخلق من أجارق القديم دلني ورخ الخلق من أجارق من القديم التي ورخ الخلق من أجارق القديم بصير ورخ الخلق من أجارق شيخ القديم ورخ الخلق من أجارق بصير ورخ الخلق من أجارق القديم ورخ الخلق من أجارك القتيل أمنانها رسل يهدي ويدا تولد الخلق من ود وزير سادي خير الخليقة يا مضيء يدا وورق الخلق من أجارك القتيل أمنانها رسل يهدي ويدا تولد الخلق من أجارك وزير سادي خير الخليقة يا مضيء يدا فرن وورق الخلق نلدي مدرسة الهي وأورخ الخلق فرن وورق الخلق من أجارك القتيل نانوها رسل يمضي ويطاو سيخنا من تولد الخلق من هوت وسيرة خير خليفتي مضي ويطاو فرن يصلي وسلم علي سرمدا أبدا والآل وصحبه مضي ويطاو كيد خيالية مدين رسول الله كيد خيالية من جري ومن ظلم واتني هديا وفي يقاو كيف توتي كيف واتيا من دين ومن قدر نيرود بالفديها وفي يقاو سيخنا من التيس واتيا من داء ومن نجس وموت بالسوء وفي يقاو تري يديا رحمن إسرائيل والضم والفقر يمد يماو تيتبايا من لوم ومن خير والجبن والسوء يمد يماو يسر لي أيدي ربي لمحا مبدئي قدوتنا الهدي يمد يماو يسر لي أيدي ربي لمحا مبدئي قدوتنا وتيا مديو يا الله بردان مغي جلس رسول الله صلي وسلم عليه سرمدا أبدا أبدا نيوندن مونغونا وصبيا مديو يا الله ولكني مرتداك نمين رسول الله ولا مرتدى يوم تبعث لك